يا عمرو، طبعا المتكلم والمتحدث بالواتساب طبعا صار الصعد بينه وبين توماس طيز الحلة للمرة الألف، كتلة بالنعال ويزيدني. طبعا هنا شوف شلون خانقي كله 3 3 2 2، اقسم بالله. شوفوا هاي السكرينات تدل على كل شيء. ما هنا يقول يخزن من قد ما خبزه 3 3. فالمهم يا عمرو هنا قلت له نزل بصمة الخارطة بالله. شوف هنا شلون يزور رسم البصمة. اي فضحني. هسه ايش قد البصمة؟ 53 هي. بس لا حذفتهن، مو حذفتهن، عافية الله ابوس طاح حظك. تعال اصعد توماس، تعال اوقف اوقف، خلينا نكمل ويا توماس. عايش انا صعد اتصال وبصم، سمعوا. على قولة حمود اضرب العين عليك السمك وطشر ال screen، ابن القحبة ضايع من عمرك 5 سنين، اطيح عليك السماتكم واقول لك على ابوكم لو حتى المستشفى مال المعين. ها؟ هذا حكي زين. لا طق العير على راس امك وقال لك انعل ابوكم لا بالبلاعه، طق العير كس امك قال لك امك بشيل عير وصيح شليع، احط العير كس اماتكم اطبعه بالقياع. شد ابن القحبه. حمودي عجبك بالمفردات، حمودي كله يقول له جايات يمص. تحسون اكو صدى لو بس انا احس؟ هاي الصدى ترى البصمه شلون اقول لك اياها، حاطه بجهاز وحاذف قاصص البصمه كملوا. حتى الحلبات يا معقولة؟ وانا هسه لو ابصم اصير وشيش بالبصمه، وهاي كل مره معروفه عندي. شيت اختك انيتشي ضرب العير على راس امك وقال لك انا على ابوك لا ابو الجنرال، طق العير على كس امك وقال لك انا على ابوكم لا ابو البرتقال، طق العير برتقال. انا اكمل شلون قطعت؟ ها شلون؟ اوقف هسه اسمع انا وين وصلت؟ مودي كله يقول لك انا على ابوك لا ابو الجنرال، طق العير على كس امك وقال لك العير السماتكم اقول لك انا على ابوك لا ابو الفال، اختك بالعير تقول لك حباله طق برتقال. وقبل انا كملت كامله يا عمرو، بس هي شوف القصه شلون جايه، الشده قاصها فما قاصه عدل، ما قاصه شلون بالغلط، قاصه من اقول الشده كملها. توماس يجي الحله عود يزور. هاي تصوير مفتوح ويشهد داي لا يا عمرو تمام. هذا ما يركضون يقوم بالقندره.